يا مساء الفل، يا مساء الهنا والسعادة، مساء الخير كله، وحشتوني قوي وبحبكم قوي، بحبكم من جوه قلبي، من صماصيم قلبي، صمصومة صمصومة. النهارده بإذن الله الروتين بقى هيعجبكم قوي قوي قوي. روتين بقى العيد، روتين بعد العيد، بعد اللحمة والممبار والكرشة والكلام ده كله هتعملي الروتين ده، يعني هتعمليه. هتبدأي كده معايا، نسمي الله ونصلي على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. صلوا عليه حبايب واذكروا الله كتير، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ربي يجعل لسانكم عامر بذكر الله وقلوبكم منوره بنور الله. بدات اليوم بتاعي كده بكوبايه النسكافيه الجميله بتاعتنا. واللي بيسالني عن النسكافيه دي رغوه يا جماعه، رغوه النسكافيه او الكابتشينو، بعملها واحطها في الفريزر، بطلع منها كل يوم معلقتين. اعملها زي ما انتم شايفين كده. ولو عايزه تعملي كل يوم بالكوبايه، حطي نص معلقه نسكافيه، او ما تكتريش عشان ما يبقاش مر، مع معلقه سكر، او معلقه نسكافيه مع معلقتين سكر ومعلقه كبيره كده من الميه. واضربيهم واضربيهم كده بالشوكه، او اضربيهم بعصايه شاليمو. هتقطعيها اربع تربع كده وتفركيها بين ايديكي، فهتعمل الرغوه معاكي. وعملتها معاكم قبل كده على فكره. دخلت بقى كده على المواعين وانا بعمل الروتين ده النهارده، وانا في قمه تعبي. والله يا جماعه في قمه تعبي، ومن الظاهر انها كورونا، يعني من الظاهر يعني. هي بصوا، هي معهداني كل عيد. هي فاتت معايا بس العيد الكبير اللي فات ما جاليش كورونا. العيد اللي قبله واللي قبله وادي عيد كمان اهو، كده اربع ثلاث اعياد. استغفر الله العظيم يا رب، بيجي لي كورونا قبل العيد بيومين. تعبانه جدا جدا، صوتي رايح، الكحه عندي صعبه جدا. من كتر ما انا كحيت النهارده وانا صايمه. زوري اتجرح. زوري اتجرح، لقيت بجايه، كنت تحس ان الكحه هتجيب لي كده، قلبت معايا بترجيع. فجيت اتف، لقيت نازل دم من زوري. اتجرح من كتر الكحه. كنت هموت واشرب بقه ميه بس عشان زوري يتعمل. بس طبعا صيام يوم عرفات دوت، انا بستنى اليوم ده بالذات من السنه للسنه. تحس ان يوم جميل كده، بس النهارده مقضيه وانا في قمه تعبي، وشي اسود وشكلي غريب. والكورونا جايه معايا بحاجه صعبه قوي من غير ما اكشف. هي كورونا، لان حاسه الشم والتذوق عندي اختفت مره واحده. وانا كتبت لكم طبعا على المنتدى وعلى الفيسبوك. ادعوا لي بس كده ربنا يخففها كده وتكون هتخلص بقى ولا اي حاجه. عشان تعبت بجد. غسلت المواعين وحطيت، كان عندي مواعين في الغساله، كملت عليها وشغلتها. وحطيت كمان طقم التوزيع بتاع اللي انا حطاه على الرخامه، غسلته عشان طبعا بيلم دهون كده وبيلم تراب. حطيته برده غسلته. وبعد كده هنعمل ايه، اكله بسيطه كده. انا النهارده ما طبختش، بقالي تقريبا 3 ايام ما طبختش، تعبانه. فقلت النهارده بقى اوفر عليه شويه، حرام كده. وعملت شويه بطاطس مهروسين ببيضتين كده، فقشتهم عليهم بحته سمنه بلدي. وطلعت حته جبنه حادقه اللي في التلاجة طلعته. انتوا لو شفتوا التلاجة هتلاقوها فاضيه ابيض يا ورد، ما فيهاش اي حاجه. ما فيهاش الا شويه ليمون كده دبلانين، سايباهم اغسل بهم الفراخ واعمل بهم اللي هي غسيل الطيور وكده. فقلت النهارده بقى طالما الثلاجه هتتغسل، يبقى ما ينفعش هي الوحيده اللي تبقى نظيفه. هنمسك المطبخ نقلبه. ده الفطير اللي كنا عاملينه مع بعض، طلعت كده نص الفطيره. هو خلص الحمد لله، بيقعد معايا فتره كده، كل ما بنجوع بنطلع واحده. وشويه محشي كانوا نيين، سويتهم وحياتهم كده يتاكلوا. بس صراحه هم حبوا الفطير والبطاطس بالبيض والسمنه البلدي، طعمها خطير جدا. وبعد كده مسكت بقى الورود اللي على الرخامه، غسلتها. الحاجات دي على فكره يا جماعه بتتغسل، ما تسيبهاش كده، شكلها وزهوتها بتروح. هي مش زي بتاعه ايكيا، بس حلوه. الواحده منها كانت ب 10 جنيه، كنت جايباها من العتبه. وبعد كده هنعمل زبادي بقى للسحور. بقول لكم النهارده كانت ليله السحور بتاعه وقفه عرفات. تعبانه قوي يا جماعه، وحياه ربنا لغايه دلوقتي حاسه الشم والذوق عندي راحت خالص. بس كانت موجوده وانا بعمل الزبادي والله. مش عارفه راحت بالليل بقى وانا بتسحر، حاسه بطعم. كنت عايزه اكل جبنه ريكفورد، فقلت قلت لمحمود هاتها لي، جاب لي الجبنه. والله مش حاسه بطعمها. قال لي ما كانش، كان بلاها الريكفورد وكنا جبنا جبنه ثلاجه وقلنا عليها ريكفورد، طالما انت مش حاسه. طعمها انا بحبها جدا على فكره، حسيت بلسعتها ولسعه الشطه. بس ما حسيتش بالطعم ولا شماه. عملت الزبادي، حطيت علبه زبادي على لبن دافي. وبعد كده ضربتهم كده بالشوكه او بالمعلقه او بالمضرب السلك بتاعك، وتحطيهم في الكوبايات. وبعد كده تحطي ميه مغليه، تجيبي كيس بلاستيك. يقعد بس يطير مني لاني مشغله المروحه، الجو حر قوي قوي. وانا في اليوم الروتين بتاع المطبخ دوت بحبه في الشتاء اكتر من البرد، من الحر صراحه. بس لازما في الصيف انا تقريبا بغسل المطبخ كل شهرين يا جماعه. تقريبا كده يعني، قولوا لي بغسله مثلا 5 مرات في السنه. تلاقوه ما فيهوش دهون، حتى لو جاي عليا العيد وانا تعبانه. ما تلاقونيش اغسل المطبخ. بس المطبخ صراحه كنت حاسه ان هو بدأ يتطرب، بقى فيه تراب تراب كتير. فغسلته الصبح، قمت من النوم مسكت المطبخ من جوه حته حته، غسلته. ومسكت الزعافه اللي هي بتاعه الحيطه ديت، اللي هي بتلف وتدور ديت. عملت الحوائط وغسلت الشفاط وغسلت المواعين. لسه بقى هنغسل مع بعض الرخامات، وهنغسل مع بعض التلاجة والميكرويف
وهنغسل مع بعض البوتاجاز حته حته. ما رضيتش اغسل معاكم المطبخ لاني بغسله كتير قوي قوي معاكم كتير يعني. كل الروتينات بغسل المطبخ من جوه بفتحها وبنعمل. معروف ان جوه في اطباق وحلل ومواعين وحاجات زي كده وبلاستيكات وحاجات زي كده. انا بقوم حاطه شويه ميه في طبق، وبنزل عليهم بتقريبا ربع كوبايه خل ولا نص كوبايه خل، وبنزل عليهم بنقطتين 3 4 من البريل. لو عندك دهون هتحتاجي رغوه اكتر، ولو عندك دهون صعبه ازازه بنزين وحته سلكه مواعين، ومعاكي كيس مسحوق الغسيل جنبك وازازه البريل. بعد ما بتمشي بالسلكه بتاعه المواعين على الدهون، الدهون بتدوب، فبتتحول معاكي حاجه كده عامله زي الزيت سايل. فبتقومي انت حاطه مسحوق الغسيل بقى اللي هو البودر دوت مسحوق غسيل الهدوم، وبتقومي حاطه ايه، وبتقومي حاطه شويه من البريل. تمام تمام. دي سهله قوي يا جماعه، بالذات للناس اللي فوق المطبخ بتاعها مش بيبقى نظيف. انا طبعا اكمني بحافظ على ايه، طبعا فوق المطبخ عندي مش هقول لكم مفيش دهون، لا في في حاجات كده، بس طبعا عايزه تغسل بالبنزين، وانا غسلت بالبنزين المطبخ كله هيبقى ريحته جاز وبتاع. فقلت بقى في يوم من الايام لو نويت انزله كده واغسله، ابقى اشيله وانزله. بس طبعا انا منضفه فوقه وما تلاقوش فيه فوقه وساخه ولا كراكيب ولا الكلام ده. تمام. مسكت بقى كده البوتاجاز، ما كانش متوسخ، عملت عليه بس البطاطس وسويت المحشي. نضفت كده البوتاجاز والعيون بتاعته نظيفه وكل حاجه. هنلمع كده الازاز، طبعا غسلت الشفاط، وما باجي اغسل الشفاط بقوم منزله الغطا بتاع البوتاجاز ده. دخلنا بقى على الفرن. الفرن الى حد ما نضيف، بس في تسييل كده من بخار الميه لما باجي اسوي الاكل. طرطشه بسيطه. قلت بقى كده ايه اشيك عليه. انا بشيك عليه اول باول على فكره، اني ما بسويش فيه كل الاكلات. بعمل في الكيكات صينيه البطاطس لو عايز اسويها بسوي نصها على البوتاجاز ونصها في الفرن. فبمسك بقى ماسكه بقى دلوقتي حته سلكه كده وسبونشه، في الاسبونشه وحبه من البريل، ومسكت بقى على الفرن كده حته حته بقى. طبعا وانا بمنتج لازم وانا عماله اسجل صوتي. كنت عايز اسجله بالنهار وعشان الفيديو ينزل بدري، بس صراحه جيت اسجل قعدت اكح كتير ما عرفتش اسجل. كان لازم شويه ميه جنبي اقعد اشرب منهم كل شويه. انا واخده حالا بروتوكول الكورونا على فكره، البروتوكول كله يعني، اللي هو مضاد حيوي وفيتامين سي وزنك وحاجه اسمها مش عارفه شريط كده اسمه ايه، واخده بنادول. البروتوكول كله اللي هو البروتوكول البسيط، مش البروتوكول اللي هو فيه الحاجات التانية. البسيط. انا اول ما بحس كده بقوم جايبه على طول بروتوكول. كان جوزي عايز يجيبه لي امبارح، بس قلت له ما فيش حاجه. لما حسيت بقى ان حاسه الشم والتذوق اختفت عندي، قمت ايه، قمت جايبه حالا. فخدته بقى، ربنا المستعان، عرقني جامد اهو. مسكت بقى كده حته. انا بحكي معاكم والله انتوا اخواتي وربنا، وما بحكي انا على فكره عايزه اقول لكم موقف حلو قوي حصل معايا امبارح وانا في السوق. وانا في السوق لقيت متابعه، بصوا داخله عليا داخله والله العظيم. انا كنت يعني كنت مبهوره وايه ده. بصوا عارفين انتوا لما اقابل حد بيحبني كده وما يعرفنيش. اقسم بالله على فكره انا بحب المتابعين جدا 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 جدا. بس في ناس كده معينة تحس انها عايزة تعمل حبيبتك عشان محتاجة منك مصلحة، تعملي لها حاجة، تتكلمي لها على حاجة، فاهمين؟ انما الناس اللي بتحبني من قلبها بس خالص كده لوجه الله، مش متخيلين. اقسم بالله انا كنت نفسي اوصلها لغاية بيتها اوديها في اي مكان. قالت لا انا خلصت خلاص ومروحة. انا كنت رايحة السوق تقريبا الساعة 12 وحاجة كده، او حدا اما يخلصها واحدة ونص يعني السوق بالليل. رحت عشان طبعا كان صباح صيام، وانا ما بعرفش اخرج في الصيام ابدا الصبح. وما كانش عندي حاجه في التلاجة، فاضطريت ان انزل اجيب فاكهه للعيد وكده، عشان ما عندناش حلويات العيد هنقدم فاكهه. وكنت كده عاينه شويه شوكولاته كده من بتاعه العيد الصغير هنطلعهم معاهم للولاد يعني. احنا كده كده الحمد لله ما حدش بيجي لنا يعني، الحمد لله. الحمد لله اللي يجي بيجي فوق راسنا. فما قابلتني انا واسمها رشا، طبعا ممكن تكون بتتفرج على الفيديو حالا. اكتبي لي كومنت بقى قولي لي ان انت اللي قابلتيني. يا بصوا انا كنت ببص لها كده مش عارفه اضحك ولا استغرب ولا ايه ده، ايه ده. حب الناس نعمه وحياة ربنا، والله بجد حب الناس نعمه. حب الناس نعمه قوي، مش محتاجه مني اي حاجه غير انها كانت تسلم عليا بس. انا فرحانه قوي قوي، وبتسلم على يوسف وملك. يعني بصوا بقى، ولا بقول بقى لاولادي ايه فانزاتي. عمر بيقول لي يا كان نفسي اكون معاكي واشوفها. قلت له ان شاء الله كل ما نروح كده نشوف حد. كل ما بروح السوق اصلا دلوقتي بشوف حبايبي واخواتي المتابعين. ربنا يا رب يديمكم نعمه في حياتي يا رب، وما يحرمنيش منكم ابدا ابدا ابدا. مسكت بقى كده دلوقتي الرخامات بعد ما غسلت البوتاجاز من جوه ومن بره، وغسلت الشبك بتاعه وكل حاجه غسلتها. ما فيهوش اي دهون يعني. تحطي كده ايدك في البوتاجاز وتحطي كمامك وتيشيرتك والشميز بتاعك هتطلعي من غير دهون خالص. ولسه طبعا احنا لغايه دلوقتي لسه ما خلصناش البوتاجاز، بس انا بعمل بصوا، بعمل في حاجات كده بعملها الاول عشان ايه، يعني البوتاجاز يخلص معايا في الطريق وانا رايحه.
دلوقتي غسلت الرخامات كلها، الرخام اللي عندي هناك دوت مش بستخدمه على فكرة كتير، يعني بحط عليه الحاجة بس اللي انا بستخدمها اللي هي الخلاط والحاجات دي. انما هنا بقى مسكت التوابل حطيتها في طبق، وبعد كده مسكت البرطمانات. على فكرة علبة التوابل ديت بعتز بيها قوي، كنت جايبها ب 10 جنيه والله، الثلاث علب اللبني دول من سنين طويلة قوي قوي، كان جوزي جايب بضاعة خدتهم منه كانوا ب 10 جنيه، من سنين من كتير. ان شاء الله كده معتزه بيهم، مش عارفه، حاطه فيهم الفلفل الاسود والكمون والملح، البهارات الاساسيه، والحاجات التانية بقى الصغيره، التوابل اللي هي بقى البابريكا والحاجات التانية حطاهم في برطمانات صغيره كده في دولاب المطبخ، والثوم البودره والبصل البودره بعينهم في التلاجة. فدولت بقى معتزه بيهم كده، شكلهم حلو يعني. طبعا الكسترات الصغيره ديت حاطه فيها مناديل ورق كده، وبحط عليهم ازايز الزيت. ومسكت بقى كده فوق الميكروف منه اسود بيلم تراب بطريقه رهيبه. واللي عايزه ريفيو عن الميكرويف عينيا الاتنين. انا ما بستخدمش كل اوبشناته يا جماعه، انا ممكن استخدم فيه تسخين الاكل البايت، وبسخن فيه العيش، وممكن افك فيه اللحمه، افك فيه الفراخ، افك فيه فطيره، افك فيه مثلا اقول لكم ايه بفك فيه ايه، الفول لو انا مستعجله مثلا وعايزه الفول يفك بسرعه. فاهميني؟ فمش بستخدم كل اوبشناته، يعني ما استخدمتش الشوايه ولا مره، وما اعتقدش ان انا هستخدمها. فهو حلو قوي في الفك، حلو قوي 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 في الفك. المهم بس ما تفتحوش الباب بتاعه وهو مشغال، يعني تستنوا ما يصفر وتقوموا قافلين وشايلين الفيشه كمان. انا بحب اشيل الفيشه بتاعته. انا غيرت المكان بتاعه دلوقتي، بدل ما حطيته ناحيه البوتاجاز جبته الناحيه دي كده، وفضيت ناحيه البوتاجاز خالص، وشلت العجان وشلت الخلاط وشلت كل حاجه من على الرخامه، والميزان وكل حاجه، لاني ما بستخدمهمش كل يوم. فشلتهم من على الرخامه صراحه، لان انا عايزه افضي الرخامه كده. انا على فكره من الناس اللي بتحب الدنيا واسعه حواليها كده وفاضيه، ما بحبش الكركبه. عارفين الصاله عندي انا متضايقه ان فيها كراسي كتير، كان في متابعه قالت لي بيع الصالون واعملي مكانه ركنه، الله المستعان باذن الله. يمكن ربنا يوسع علينا وان يبقى عندنا مكان تاني ونسيب الحاجات دي كده زي ما هي. الله المستعان، كل واحد بياخد نصيبه ورزقه ومحدش بيقدر يحوشه يعني. فساعة ما ربنا بيريد لي الحاجة ان احنا نعملها هنعملها. فانا بحب حاجتي لغايه ما ربنا يراضيني بحاجه تانية احبها برضو واحافظ عليها، واحافظ على الحاجات التانية، يعني فاهميني؟ لان الحاجه لما باجي اعملها بتطلع بعملها بطلوع الروح، احوش بقى والم نفسي والجنيه على الجنيه والخمسه على الخمسه وكده، فاهميني؟ فبحب حاجتي قوي قوي. دلوقتي بغسل الكتل، حطيت فيها خل وغليتها، وبعد كده خدت الميه اللي كانت مغليه فيها الخل، حطها في ازازه البريل ما ترميهاش عشان تعقمي بيها المواعين وتلمعي بيها المواعين والرخامات. شايفين الكتل لمعت ازاي؟ ميه وخل بس يا جماعه، يا دوبك تغلي بيها، وبعد كده تغسليها بسبونشه وشويه البريل. اوعي تحطي بريل مع الخل والميه، هتفور منك وتطلع بره الكتل. حصلت معايا مره ولقيت الكتل بتفور كده، هو رغاوي رغاوي طالعه. غسلت كده غسلت الكاتل دي والكاتل ديت، بقى لي فتره ما غسلتهمش، لان احنا بقى لنا فتره اصلا بنستخدم الكاتل الصغيره في الشاي وفي القهوه. انما الكبيره دي صراحه ما بنستخدمهاش كتير، غير لما اكون بغلي ميه للحمه او الفراخ، بس ما بستخدمهاش تاني. فشويه الترسبات اللي في القاع دي نتيجه للميه للحمه والفراخ الصغيره، صراحه غنيانه جدا، لان احنا بنعمل كوبايه شاي واحده او حاجه زي كده. دي يا جماعه البتاعه اللي انا عملت بيها الحوائط اللي فوق الرخامه، اللي فوق المطبخ من فوق، وطلعت طبعا على الرخامه غسلت الشباك، وغسلت الماسوره بتاعه الغاز، وبلمع اسمه ايه، العداد بتاع الغاز، بعمل كل الحاجات دي، عملت كل الحاجات دي، وغسلت فوق الفريزر وفوق التلاجة وكل حاجة. بصوا ما سبتش حتة ما غسلتهاش. تمام، فوق وتحت يا جماعه. عملت معاكم الرخامه، وشايفين طبعا الميكرويف راح هناك كده، حاسه ان المطبخ وسع. جوزي بقى لقيته الصبح ايه، قلت له انا كنت عايزه بريل. انا ما باجي اجيب بريل يا جماعه اللي هو الليدر ده، دي الليدر اللي انا بستخدمه، بيجي من شركه فول، هو والشكاره دي. الشكاره ديت ما اعرفش بكام صراحه، ممكن تكون عامله 150 100 وحاجه، مش عارفه، لو عايزين اسعار اقول لكم. دي في شركه فول اللي في المنطقه الصناعيه الثالثه في العاشر من رمضان. تمام تمام. والمسحوق دوت حلو قوي قوي قوي، ما بيقشرش الايد، بستخدمه بقالي اكتر من 10 سنين، بستخدمه من سنين طويله جدا، من ايام ما كانوا الثلاث ازازات كانوا ب 8 جنيه او ب 9 جنيه. كان بيبقى معمول عليهم عرض. دلوقتي ممكن الثلاث ازايز عاملين 20 جنيه حاجه زي كده، انا مش عارفه الاسعار لاني ما روحتش معاه صراحه. هو جابهم لي لوحده. وجايبين نص برضو كرتونه صابون، او بنجيب الكرتونه على بعضها، بدل ما كل يوم اجيب صابونه بجيب ايه، بنجيب بنص كرتونه. لما غليت صراحه كنا بنجيب الكرتونه، لما غلي بجيب النص كرتونه، بدل ما العيال كل يومين ينزلوا يجيبوا صابونه بنجيبها كده، يعني مثلا ب 100 جنيه صابون وبتركنيه. وبعد ما نضفت الرخامات ومسكت كده الورد غسلته، وعلب النسكافيه غسلتها، والحاجات بتاعه الكوفي كورنر بتاعي الصغنون بتاعي ده غسلته، كل حاجه، والمجات. كنست الارض وشلت السجاده، ومش هنام الا لما اغسل السجاده. يعني انا دلوقتي اخر الفيديو كده هتلاقوني بنقعها واغسلها في ساعتها واسيبها تتصفى، وهنشرها بقى، نشرتها تاني يوم.
تمام. مسكت بقى البوتاجاز كده اشد وراه. طبعا هتقولي ورا البوتاجاز نضيف، طبعا عشان انا بحافظ على على منع الطرطشه، بس لو حاجه طرطشت مني بمسحها في ساعتها، فما تلاقوش الدنيا عندي فيها دهون. فانا بنضف لكم، زي انا تقريبا بقالي اكتر من سنه وحاجه، اكتر من سنه ونص ممكن، ما شدتش البوتاجاز صراحه. يعني البوتاجاز ده بقاله اكتر من سنه محطوط الحطه بتاعته دي، بس بمد ايدي كده جنب جنب المطبخ، جنب الخرطوم اللي هناك بتاع البوتاجاز ده، وبغسل بغسل كده وبمسح بالفوطه، بتبقى معايا على طول زي الفل. تمام. هي البتاع الناحيه ديت بس اللي قدامكم ديت، اللي هي العلبه اللي هناك اللي جنب البوتاجاز التانيه دي، اللي كانت فيها دهون بسيطه لانها ما بتتشدش كتير. تمام. غسلتها بسلكه طبعا، وبعد ما شطفت الحوائط ومسكت كده طبعا وطبعا غسلت الشفاط قبل الصبح اول ما صحيت، بس عشان كان الجو حر. وطبعا زي ما انتم شايفين لابسه الهدوم وانا بصور، فكان صعب قوي ان انا اعمل كل ده وانا لابسه، صعب جدا. فقلت اعمل نص روتين لوحدي والنص التاني معاكم بقى اللي هو في الاجهزه لوحده. غسلت البوتاجاز من الجناب، وغسلت الازاز، بس ما تغسليش العيون بالميه. انا بس عشان عايزه المرايه تلمع، وطبعا ما بتلمعش كده بعد ما بتصفى. بتجيبي فوطه مبلوله كده وتلمعي، فوطه ناشفه وتقومي ملمعه كده، تلاقي المرايه بتاعتك بتبرق وزي الفل. شطفت كده الجناب. انا ما بغسلش البوتاجاز بالميه يا جماعه على طول، هي بس الجناب كده بسبونشه من غير سلكه. البوتاجاز ده ما بيتغسلش بسلكه المواعين، سبونشه فقط لا غير. غسلت كده الجناب زي الفل اهيت، ما فيهاش اي دهون، في بس شويه تراب كده، نتيجه للوقت الطويل اللي انا ما نضفتش فيه البوتاجاز ولا شدته من مكانه. هلمعها كده بفوطه ولا اي حاجه، شايفين التراب بيطلع ولا اي حاجه خالص. لما بتحافظي على حاجتك اول باول، بتيجي تنضفي التنظيفه بتاعتك بتبقى سريعه، ولا بتحتاجي مثلا استشاره من حد ازاي اشيل الدهون، ولا بتحتاجي اي حاجه. فالتنظيف يا جماعه اول باول راحه للست والله العظيم. صحيح بتقفي تنضفي وبتعملي، بس شايفين لا بحك بسلكه ولا بجيب مذيب دهون، ولا بنزل اروح اشتري منظفات ولا اي حاجه. بتغسلي حاجتك بشويه بريل وسبونشه من غير سلكه مواعين كمان. وطبعا غسلت البلاط، مسكت البلاط غسلته. ربنا يستر وما كحش، الميه خلصت ومش هقدر اروح اجيب ميه. إيه، مسكت البلاط اللي تحت البوتاجاز، غسلته بالسلكه كده، وبقت الدنيا حواليا زي الفل. يبقى كده مفيش دهون في المطبخ لا فوق ولا تحت. تمام. غسلت بقى كده، بمسح بقى كده، شايفين فوطه مبلوله، وبعد كده بتشيرت قطن من بتاع عمر القديم. قمت غاسله قمت ماسحه المرايه. وبعد على ما غسلت البوتاجاز، كانت البرطمانات بتاعت التوابل اتصفت، قمت حاطه فيها الكمون والفلفل الاسود والملح. تمام. وطبعا مسكت بقى انا دولاب المطبخ نضفته الصبح، وزي ما اتفقنا كل حاجه يعني. بالليل بقى في روتين تاني هعمله. هنروح السوق نجيب بقى خضار السوق والفاكهه بتاعه العيد، وان شاء الله ده ممكن ينزل لكم بكره بقى. انا هنزل لكم ده حالا، والتاني بكره. اللي بيعطلني والله على الفيديوهات، انا بقالي اكتر من 10 ايام تعبانه على فكره، بس التعب زاد عليا في الثلاث ايام الاربع ايام اللي فاتوا دول. فاعذروني اعذروني اعذروني، عارفه انتوا اخواتي وبتحسوا بيا. رجعت كل حاجه مكانها، ولقيت الدرج، ونضفت طبعا الادراج كلها. والدرج ده ما كنتش لسه نضفته، قلت انضفه معاكم. نضفت الثلاث ادراج اللي تحت ورتبتهم وعملتهم زي ما هعمل ده بالظبط. مسكت بس كده المنظم بتاع المعالق ده، تحفه يا جماعه، تحفه تحفه يعني، حلو قوي قوي. كان زمان الدرج بتاعي بيبقى مكركب ومليان كراكيب وكده، فدلوقتي هو نظم لي الدنيا، لان عندي حاجات صغيره كده، العيال المعالق بلاستيك بتاعت اللانش بوكس والحاجات دي، فالعيال بيحبوا مش عايزين نرميها، وبياكلوا بيها الايس كريم والحاجات دي. فمسكت بقى كده رتبت كله، هشيل بقى، وهشيل بقى الحاجات التانية ديت الصغيرة ديت. وطبعا الدرجة عندي مليانة مليانة، مش عارفة ليه مليانة حاجات صغنططة كده. الدرج فيه كده شوية حاجات صغيرة متطايرة كده، سمسم باين ولا تراب ولا ايه ده. نضفته كده بالسبونشة، وبعد كده همسك بفوطة ألم كده مكان السبونشة، وبعد كده هجيب برضو فوطة مبلولة نظيفة، وبعد كده فوطة ناشفة. يعني بصوا الشغل شغل على ميه بيضة، شغل على ميه بيضة. في كام فوطة كده بعملهم جنب بعض، واحدة ما يكون في تراب، واحدة لتلميع الحاجات النظيفة، واحدة للتنشيف والتجفيف عشان احط الحاجة على طول. احط بقى كده المنظمات. شايفين جميله ازاي؟ على فكره مش غاليه، مش غاليه خالص. أنا ما اعرفش بكام والله، كنت واخداها من زمان من عند محمود لما كان جايب ادوات منزليه. جوزي يعني، محمود ده جوزي يا جماعه، بس بقول له يا محمود. وخلصت كده الدرج. تعالوا بقى نشوف هنعمل ايه كمان. شايفين بقى جولة كده سريعة معايا في المطبخ. شايفين بقى ده الكوفي كورنر الصغنون بتاعي، مش عايزة احط جنبه الكاتل لاني بعملها هناك على الرخامة جنب الحوض، بخاف لا كوباية تتكسر وانا بصب الشاي تقوم واقعة على المطبخ من جوه، فبصب الشاي جنب الحوض هناك على الرخامة اللي جنب الحوض. شايفين بقى الحتة دي وسعت قوي، ابقى اقف بقى اصور بيها وصفات بقى لو بايدي او كده. وصفة كده تكون ايه عشان تشوفوها كلها.
والبوتاجاز زي الفل، ووراه بقى زي القشطه، والارض بقى همسحها مع تنظيف التلاجة، والحوض زي الفل اهو برده، كل حاجه نطفت وزي العسل. تعالوا بقى كده ما اخش لكم جوه المطبخ اوريكم انا شلت الحاجات وديتها فين. وديت هنا كده البلاستيكات اللي فوق دي بعجن فيها فحطها فوق، وديت هنا اللي هو الهاند بلندر والخلاط، وهجيب الشفشق بتاعه حالا كان بيصفي، كنت عامله عصير جوافه للولاد. وهنا بقى حطيت العجان وحطيت ما فتحتش الظرف. هنا بقى شايفين، انا عايزه بس اوريكم النظافه، والله هو مش بضحك عليكم، انا نظفت المطبخ كله والله. ونظفت الشفاط كمان كله. الشفاط ده على فكره بيتغسل بالسلكه، وبحط كرسي كده واطلع اغسله لانه عالي كتير على البوتاجاز. كنت مخليه حتى المسامير باينه اهيت، قريب من البوتاجاز كان بيسخن، فرفعناه شويه، والبوتاجاز بقى زي الفل، والفرن بقى زي القشطه. شايفين انا كنت غسلت الصاجه بتاعته بس بكلور، باسمه ايه دوت، بخل وكربونات، وبيضت الصاجه كده. اوعوا تنسوا تحطوا اللايك، بقول لكم حطوا اللايك اهو. لو عجبكم الفيديو حطوا لايك، عشان انا تعبانه تعبانه والله العظيم، بشتغل وانا في قمه تعبي. هحاول بقى اجمع الفيديو بتاع المشتريات بتاعه السوق، علشان باذن الله نعمل روتينات العيد مع بعض باذن الله. الله اكبر، الله اعظم، العزة لله. يا رب اشفي كل مرضانا، واشفيني واشفي كل مريض يا رب. حطيت بقى شويه اريال وبريل على السجاده وهغسلها مع نفسي كده. اسيبكم في رعايه الله، سلام.